الفصل الثاني: السعادة مشكلة. عدد الصفحات من 35 ل 57. منذ نحو 2500 عام، على سفوح جبال هيمالايا في المنطقة المعروفة اليوم باسم نيبال، كان هنالك قصر كبير لملك موشك على أن ينجب طفلا. كانت لدى الملك فكرة عظيمة من أجل هذا الابن سوف يجعل حياته كاملة. لن يعرف هذا الطفل لحظة معاناة واحدة، وسوف تلبى حاجاته ورغباته كلها في كل وقت. شيد هذا الملك أسوارا عالية من حول قصره لكي تحول بين الأمير الجديد وبين معرفة أي شيء عن العالم الواقع خارج القصر. بالغ في دلال طفله وأغدق عليه الهدايا وأطايب الطعام، وأحاط بخدم يستجيبون لكل نزوة من نزواته. كبر الطفل جاهلا بكل ما يتعلق بأشكال القسوة المألوفة في حياة البشر، تماما مثل ما خطط له أبوه الملك. أنقذت طفولة الأمير كلها على هذا النحو، لكنه صار شابا حانقا منزعجا رغم كل ما حظي به من رفاهية وترف لا حدود لهما. سرعان ما صار يشعر بأن كل تجربة يمر بها فارغة عديمة القيمة، والمشكلة أن كل ما يقدمه والده صار في نظره عديم المعنى تماما وغير كاف على الإطلاق. وفي ليلة من الليالي تسلل الأمير فخرج من القصر ليرى ما خلف أسواره. جعل أحد الخدم يأخذه إلى قرية من القرى، فهاله ما رآه فيها. رأى الأمير معاناة البشر لأول مرة في حياته. رأى أشخاصا مرضى، ورأى أشخاصا عاجز، ورأى بشرا متشردين، وبشرا يطاردون من ديارهم، بل رأى بشرا يموتون أيضا. عاد الأمير إلى القصر ووجد نفسه واقعا في مشكلة وجودية. لم يكن يعرف كيف يتعامل مع ما شاهده، ففاضت عواطفه تجاه كل شيء، وصار كثير الشكوى والتذمر. وكما هي الحال عاد لدى الشباب، انتهى الأمر إلى اللوم والده على كل ما حاول فعله من أجله. صار الأمير مقتنعا بأن الثراء هو ما جعله تعيسا، وهو جعل حياته تبدو عديمة المعنى إلى هذا الحد. فقرر الأمير أن يهرب من القصر، لكن الأمير الشاب كان أكثر شبها بأبيه مما يظن. كانت لديه أفكار كثيرة أيضا، ولم يكن ليكتفي بالهروب من القصر، بل أراد أن يتنازل عن وضعه الملكي وعائلته وممتلكاته كلها، وأن يعيش في الشوارع وينام على الأرض الترابية مثل ما تفعل الحيوانات. هنالك سوف يجوع نفسه، وسوف يعذب نفسه، وسوف يتسول بقايا الطعام ويطلبها من الغرباء طيلة ما بقي من حياته. وفي الليلة التالية خرج الأمير جلسة من القصر. خرج مرة أخرى، وقد قرر ألا يعود أبدا. عاش سنوات طويلة متشردا، وصار مجرد بقية منسية مندوبة من المجتمع، مثل فضلات الكلاب المتجمعة عند أسفل السلم الاجتماعي. كانت معاناة الأمير كبيرة مثل ما خطط تماما. لقد عانى المرض والجوع والوحدة والضعف، بل واجه الموت نفسه. وكثيرا ما كان الطعام يوما كله مقتصرا على جوزة واحدة. مرت بضع سنوات ثم بضع سنوات أخرى ولم يحدث شيء. بدأ الأمير يلاحظ أن حياة المعاناة هذه لا تقتصر المغزى من الحياة كلها، ولم تزوده معاناته بالبصيرة التي رغب فيها، ولم تكشف له عن أي أسرار من أسرار العالم العميقة، ولا عن غاية النهاية. حقيقة الأمر أن الأمير صار الآن يعرف ما نعرفه كلنا إلى حد ما. صار يعرف أن المعاناة أمر سيء جدا، ثم إنها ليست بالضرورة أمرا ذا مغزى. عندما يكون المرء ثريا لا يصير للمعاناة المادية أي معنى على الإطلاق إذا كانت المعاناة من غير غاية. سرعان ما توصل الأمير إلى فكرته العظيمة، مثل فكرة أبيه من قبله. كانت فكرة شديدة السوء في حقيقة الأمر، وأدرك أن عليه أن يذهب ويفعل شيئا آخر بدلا مما فعله حتى ذلك الوقت. كان الأمير مشوش الذهن تماما. نظف نفسه ثم سار حتى وجد شجرة كبيرة عند ضفة النهر. قرر أن يجلس تحت تلك الشجرة وألا ينهض إلى أن تأتيه فكرة عظيمة أخرى. تقول تلك القصة الأسطورية بعد ذلك أن الأمير جلس تحت الشجرة 49 يوم،
ولن ندخل الآن في مناقشة إمكانية جلوس المرء في المكان نفسه 49 يوما، لكننا سنكتفي بالقول أن الأمير توصل بعد ذلك إلى الزمن إلى إدراك عدد من الأمور العميقة. كان من بين هذه الأمور ما يأتي: الحياة نفسها نوع من أنواع المعاناة، يعاني الأثرياء بسبب ثرائهم، ويعاني الفقراء بسبب فقرهم، ويعاني من ليس لديهم أسرة بسبب عدم وجود أسرة، ويعاني من لديهم أسرة لأن لديهم أسرة، يعاني من ينشدون المسيرات الدنيوية لأنهم ينشدون المسيرات الدنيوية، ويعاني من يستنكفون عن المسيرات الدنيوية لأنهم مستنكفون عن تلك المسيرات. ليس معنى هذا أن أنواع المعاناة متساوية كلها، بالتأكيد هنالك معاناة أشد ألما من معاناة الأخرى، لكن رغم ذلك لابد لنا جميعا من المعاناة. مرت السنوات وكون الأمير لنفسه فلسفة قدمها إلى العالم. الفكرة المركزية في هذه الفلسفة هي أن الألم والخسارة أمران لا مهرب منهما، وأن علينا أن نقلع عن محاولة مقاومتهما. سوف يعرف هذا الأمير فيما بعد باسم بوذا، وإذا لم تكن قد سمعت ببوذا قبل الآن فلك أن تعرف أنه شخصا ذو أهمية كبيرة. هنالك فريضة كامنة خلف كثير مما نظنه ونعتقده. الفريضة الأولى هي أن السعادة نوع من عملية منطقية، وأن من الممكن أن يعمل المرء من أجلها، وأن يحققها ويكسبها مثلما يحقق لنفسه القبول في كلية الحقوق، أو مثلما يبني منشأ معقدا حقا. إذا توصلت إلى إنجاز حرف السين فسوف أستطيع أن أكون سعيدا، وإذا صار شكلي مثل حرف العين فإنني أستطيع أن أكون سعيدا، وإذا استطعت أن أكون مع الشخص مثل حرف الجيم فسوف أكون سعيدا. لكن هذه الفرضية هي مكمنة المشكلة بالضبط. ليست السعادة معادلة رياضية نحلها. أن القلق وعدم الرضا جزءان أصليان من الطبيعة البشرية، وهما مكونان ضروريان لخلق السعادة مستقرة، وهذا ما سوف تراه في وقت لاحق. أقام بوذا البرهان على هذا الأمر من المنظور الديني والفلسفي، وسوف أقيم البرهان على الأمر نفسه في هذا الفصل، لكني سأقيمه من منظور بيولوجي عينا بدبدوبة الباندا. تعاست باندا الخيبة. لو كنت قادرا على اختراع بطل خارق لاخترعت بطلا أطلق عليه اسم باندا الخيبة، وسأجعل هذا البطل الخارق يضع قناعا غريبا على عينيه ويرتدي قميصا عليه حرف الخاء، بحيث يكون القميص ضيقا جدا على بطنه الكبير، وستكون نقطة قوته الخارقة كامنة في قدرته على إخبار الناس بالحقائق البشعة المزعجة عن أنفسهم، تلك الحقائق التي يجب أن يسمعوها لكنهم لا يريدون قبولها. سيمضي بطلي من باب إلى باب مثلما يفعل الباعة المتجولون، وسوف يدق تلك الأبواب ويقول للناس أشياء من قبيل: نعم، أن جني الكثير من المال يجعلك مسرورا من نفسك، لكنه لن يجعل أطفالك يحبونك. أو إذا كنت تجد حاجة إلى سؤال نفسك إذا كنت تثق بزوجتك فمن المرجح أنك لا تثق بها، أو أن ما تعتبره صداقة هو في حقيقة الأمر محاولتك المستمرة للتأثير على الناس. وبعد ذلك سيتمنى لأهل كل بيت يوما طيبا ويمضي إلى البيت الذي يليه. سيكون هذا شيئا رائعا، وسوف يكون مزعجا أيضا، وسوف يكون حزين، وسوف يفتح بصائر الناس، وسوف يكون ضروريا. عادما يكون أعظم الحقائق في الحياة أكثرها إزعاجا عندما نسمعه. سيكون ذلك الباندا هو البطل الذي لا يريده أحد منا، لكننا حاجة إليه جميعا. وسوف يكون الخضار المثالي لوجبتنا الذهنية الفقيرة بالخضار، يجعل حياتنا أفضل رغم أنه يجعلنا نشعر بالسوء، ويجعلنا أكثر قوة من خلال تحطيمنا. سينير مستقبلنا من خلال جعلنا نرى الظلمة، وسيكون الإصغاء إليه أشبه من مشاهدة فيلم بموت بطله في آخره. هذا ما يجعلك تحبه أكثر رغم أنه يحزنك كثيرا، وذلك لإحساسك بأنه شيء حقيقي. وبما أننا وصلنا إلى هذا المكان فاسمحوا لي
بأن أضع على وجهي قناع الباندا وأقدم إليكم حقيقة مزعجة أخرى. إنني أعاني، لكن لسبب بسيط، هو أن المعاناة أمر مفيد من الناحية البيولوجية. إنها الواسطة المفضلة لدى الطبيعة من أجل الحث على التغيير. لقد نشأ جنسا بحيث نعيش دائما قدرا من انعدام الرضا ومن انعدام الأمان، لأن من شأن الكائن غير الأمان غير الراضي أن يبذل قدرا أكبر من الجهد والعمل في سبيل التجديد وفي سبيل البقاء. نحن مركبون هكذا، مركبون بحيث نكون غير راضين مهما حققنا، وأيضا بحيث لا يرضينا عدم تمكننا بعد من تحقيق هذا الشيء أو ذاك. هذا الغياب الدائم للرضا هو ما جعل جنسا يقاوم وينجح في البقاء وفي البناء وفي فتح الأراضي كلها. هذا يعني أن المنة وشقاؤنا ليس شأبا أو عيبا ضمن تطور بني البشر، بل هما من بين سماته الأصلية. الألم في أشكاله كلها هو الوسيلة الأكثر فعالية لدى أجسادنا من أجل دفعها إلى الفعل. فلنأخذ شيئا بسيطا جدا. تخيل أن شيئا وخز أصبع قدميك. إذا كنت مثلي فسوف تصرخ عندما يخز هذا الشيء أصبع قدميك، وسوف تقول كلمة سيئة، وغالبا ما نلقي باللئامة في هذا الألم على شيء صغير تافه لا يستطيع الحركة، فنقول هذه الطاولة الغبية. بل من الممكن أيضا أن يصل بك الأمر إلى انتقاد ديكور البيت كله إطلاقا من ذلك الآلام المزعج في أصبع قدميك. أي غبي أحمق يمكن أن يضع الطاولة في هذا المكان أصلا؟ لكني سأدفع الأمر إلى الأمام قليلا. هذا الألم الشديد في أصبع قدمي، الألم الذي تكرهه وأكرهه ويكرهه الناس جميعا، إنه موجود لسبب في غاية الأهمية. إن الألم الجسدي ناتج عن نظامنا العصبي، وهو آلية موجودة من أجل إعطائنا إحساسا بإبعاد جسدنا، أي أين نستطيع أن نتحرك وأين لا نستطيع، وما نستطيع لمسه وما لا نستطيع. عندما نتجاوز حدودنا هذه يعاقبنا نظامنا العصبي العقوبة التي تستحق، ويحرص على أن ننتبه فلا نكرر تلك الفعلة مرة أخرى. هذا الألم مفيد لنا بقدر ما نكرهه. الألم هو ما يعلمنا الأشياء التي يجب أن ننتبه إليها عندما نكون صغارا أو عندما نكون طائشين، وهو يساعدنا في رؤية ما هو جيد لنا وما هو سيء. إنه يساعدنا على فهم حدودنا وعدم تجاوزها. إنه يعلمنا أن علينا ألا نعبث بالقرب من المدفأة الحارة، وألا ندخل أجساما معدنية في المقابس الكهربائية. هذا يعني أن تفادي الألم والسعي وراء المسيرة ليس بالأمر المفيد دائما، لأن الألم يمكن أن يكون أحيانا ذا أهمية حاسمة فيما يتعلق بصحتنا وبقائنا. إلا أن الألم ليس جسديا فحسب. يستطيع كل من اضطر إلى مشاهدة مقدمة الجزء الأول من فيلم ستار وورز التي تسبق أحداث الفيلم نفسه أن يخبرك بهذا. يمكن لبني البشر أن يعيشوا آلاما نفسية حادة أيضا، والحقيقة أن الباحثين توصلوا إلى أن أدمغتنا لا تميز كثيرا بين الآلام النفسية والآلام الجسدية. عندما أخبرك أن إحساسي عندما خانتني صديقتي الأولى وتركتني كان أشبه بقطعة جلدية تنغرس ببطء في قلبي، فإن هذا يعني أنني تألمت مثل ما يظن دماغي أنني يمكن أن أتأمل لو انغرست قطعة الجليد تلك في قلبي. وعلى غرار الألم الجسدي يكون الألم النفسي مؤشر أن هنالك شيء قد اختل توازنه، أو على أن هنالك حدا قد جرى تجاوزه. وعلى غرار آلامنا الجسدي أيضا ليس الألم النفسي أمرا سيئا بالضرورة، وليس أمرا غير مرغوب فيه بالضرورة. ففي بعض الحالات يمكن أن يكون عيش الآلام النفسي أو الانفعالي أمر صحي مفيد أو أمر ضروري. فمثلما تعلمنا الآلام إصبع القدم أن علينا أن نسير من غير أن نصطدم بالطاولات، يعلمنا الآلام الانفعالي
الناجم عن الفشل أو الصد، كيف نتجنب الوقوع في الأخطاء نفسها في المستقبل. هذا هو مصدر الخطر في مجتمع يسعى أكثر فأكثر إلى تجنيب نفسه المعاناة الناجمة عن منغصات الحياة التي لا مهرب منها. إننا نخسر الفوائد الناتجة عن تلقي جرعات صحية من الألم، وهي خسارة تجعلنا منفصلين عن واقع العالم الذي من حولنا. قد يسيل لعابكم لفكرة إمكانية وجود حياة خالية من الألم، حياة من السعادة الدائمة والحب الأبدي بين البشر، إلا أن مشكلتنا هنا على الأرض لن تكف عن الوجود أبدا. أقول هذا جادا، المشاكل لا تنتهي. لقد زارني قبل قليل باندا الخيبة الذي نعرفه، أكلنا البيتزا معا، وقال لي الحقيقة كلها هذه الأمر. قال أن المشاكل لا تزول أبدا، من الممكن فقط أن تتحسن. يعاني وارن بوفيت مشكلات مالية، ويعاني ذلك السكير المتشرد عند المتجر الكبير مشكلات مالية أيضا، لكن مشكلات بوفيت أفضل من مشكلات المتشرد. هكذا هو كل ما هو موجود في الحياة. قال لي الباندا إن الحياة في جوهرها يا مارك سلسلة غير منتهية من المشاكل. شرب قليلا من كأسي وعد الوضع مظلته الوردية الصغيرة، ثم تابع بقول: وليس حل إحدى تلك المشكلات إلا بداية لمشكلة التي تليها. مرت هنية كنت أتساءل فيها عن المكان الذي جاء هذا الباندا المتكلم منه، ثم من الذي صنع هذه البيتزا أيضا. قال لي الباندا: لا تأمل في حياتي من غير مشاكل، لا وجود لشيء من هذا القبيل. عليك بدلا من ذلك أن ترجو لنفسك حياة فيها مشاكل من النوع الجيد. ومع هذه الكلمات وضع نظارته، ثم أمال قبعته وانطلق في اتجاه مغيب الشمس. تأتي السعادة من حل المشكلات. المشاكل ثابتة من ثوابت الحياة، وعندما تحل مشكلتك الصحية من خلال الاشتراك في عضوية أحد النوادي الرياضية، فإنك تخلق مشكلات جديدة من قبيل اضطرابات إلى النهوض في وقت أبكر من أجل الوصول إلى النادي في الوقت المناسب قبل ذهابك إلى عملك، ثم تتعرق هنالك تعرقا شديدا خلال جريك 30 دقيقة على آلة الجري، رائحة، ثم الاستحمام وتغيير الملابس قبل الذهاب إلى العمل حتى لا تفوح رائحتك عرقك هناك. عندما تحل مشكلة عدم قضاء الوقت الكافي مع شريكتك من خلال تحديد ليلة الأربعاء لتكون موعدا دائما بينكما، فإنك تخلق مشكلات جديدة من قبيل ضرورة التفكير في شيء تفعلانه معا يوم الأربعاء بحيث يكون مقبولا لكما معا، مع التأكيد من امتلاك المال الكافي لتناول عشاء لطيف واكتشاف تلك الكيمياء بينكما من جديد، وإشعال الشرارة التي تحسان أنكما فقدتموها، وإعادة اكتشاف الأساليب العلمية لممارسة الجنس في حوض الاستحمام الصغير المليء بفقاعات الصابون الكبير. لا تتوقف المشكلات أبدا، بل نحن نبدلها بغيرها أو نتركها تتفاقم. تأتي السعادة من حل المشكلات. الكلمة المفتاح هي الحل. إن كنت تتجنب مشاكلك أو تحس كما لو أنه ليس لديك أي مشاكل، فإنك في سبيلك إلى أن تجعل من نفسك إنسانا بائسا. وإذا رأيت أن لديك مشاكل لا تستطيع حلها، فإنك تجعل من نفسك إنسانا بائسا أيضا. الخلطة السحرية كامنة في حل تلك المشكلات، لا من عدم وجود مشاكل في حياتك. يجب أن يكون لدينا شيء نحله حتى نكون سعداء، فالسعادة إذا شكل من أشكال الفعل، إنها نشاط وليس شيئا يأتينا ونحن في حالة سلبية متألقة فقط، ليست شيئا تكتشفه بطريقة سحرية من خلال مقالة ترشدك إليه في صحيفة مشهورة، أو من خلال هذا أو ذاك من المعلمين والمرشدين الروحانيين. إنها لا تظهر ظهورا سحريا بعد أن تتوصل أخيرا إلى جني ما يكشف من المال، حتى تشتري بيتا أكبر بغرفة من بيتك الحالي، وأنت لا تجدها جالسة تنتظرك في مكان أو في فكرة أو وظيفة أو حتى في كتاب. السعادة عمل يتقدم باستمرار،
لأن حل المشكلات عملية ماضية باستمرار. يرسل حل المشكلات اليوم أساسا لمشكلة الغد، وهكذا. ذلك وأنت لا تعثر على السعادة الحقيقية إلا عندما تجد المشاكل التي يمتعك وجودها لديك، أي المشاكل التي تستمتع بحلها. تكون تلك المشاكل بسيطة في بعض الأحيان، تناول الطعام الجيد والارتحال إلى مكان جيد ما، والفوز في لعبة الفيديو الجديدة التي اشتريتها قبل قليل. لكن هنالك أوقات أخرى تكون مشاكل فيها مجردة وتكون معقدة: تصحيح وضع علاقتك بأمك، والعثور على عمل يرضيك، وإيجاد أو تطور صداقات جديدة. مهما تكون مشاكلك فإن الفكرة تظل هي نفسها: حل مشاكلك وكن سعيدا. لكن الحياة للأسف ليست بهذه البساطة عند أشخاص كثيرين. هذا لأنهم يفسدون الأمر كله بطريقة أو بطريقتين من التاليتين أو بطريقتين معا: 1. الإنكار. 2. ذهنية الضحية. 1. الإنكار. ينكر بعض الناس وجود المشاكل من الأصل، وبما أن هؤلاء ينكرون الواقع فإن عليهم دائما أن يخفوا في هذا الواقع عن عيونهم أو أن يلهوا أنفسهم عنه. قد يمنحهم هذا بعض الراحة على المدى القصير، لكن يؤدي إلى حالة من العصابية وانعدام الأمان والاكتئاب. 2. ذهنية الضحية. يفضل البعض التفكير في أن ما من شيء يستطيع فعله لحل مشكلاته حتى عند توفر القدرة على حلها. يسعى الضحايا إلى لوم الآخرين على مشكلاتهم أو إلى لوم ظروف خارجية قد يجعلهم هذا أكثر ارتياحا على المدى القصير، لكنه يؤدي بهم إلى حياة من العجز واليأس والحمق الدائم. ينكر الناس مشاكلهم ويلقون باللوم على الآخرين لسبب بسيط، هو أن هذا طريق سهل وأنه يريحهم، في حين أن حل المشاكل نفسها عمل صعب غالبا ما يجعلهم منزعجين. إن أشكال الإنكار والإلقاء باللوم على الآخرين تمنحنا مخرجا سهلا سريعا. إنها أشكال من الهروب المؤقتة من مشاكلنا، ومن الممكن أن يعطينا هذا الهروب دفعة مؤقتة إلى الأمام تجعلنا نحس أننا صرنا أحسن حالا، لكن لن تنتهي المشاكل. تأتي المخارج السريعة في أشكال متعددة كثيرة، قد تكون مادية كالكحول مثلا، وقد تكون إحساسا بالتفوق الأخلاقي ناجم عن الإلقاء باللئامة على الآخرين، كما قد تأتي بفعل النشوة التي نعيشها عندما نندفع في مغامرة خطيرة جديدة مهما يكن نوعها. ليست هذه المخارج السريعة إلا سبلا ضحية غير مفيدة لا يستطيع المرء استخدامها طيلة حياته. يعتمد القسم الأكبر من عالم مساعدة الذات على طرح المخارج السريعة على الناس بدلا من حل مشاكلهم المشروعة حقا. يعلمك كثير من مرشدي المساعدة الذاتية أشكالا جديدا من الإنكار، ويحقنوك بمختلف أنواع التمرينات التي تمنحك إحساسا طيبا على المدى القصير، لكنهم يتجاهلون الأسباب العميقة. تذكر أن ما من أحد سعيد حقا يجد نفسه في حاجة إلى الوقوف أمام المرآة وإخبار نفسه بأنه سعيد. كما أن المخارج السريعة تسبب الإدمان أيضا. كلما زاد اعتمادك عليها حتى يتحسن إحساسك تجاه مشاكلك العميقة، كلما صرت أكثر حاجة إليها. وبهذا المعنى يمكن لكل شيء تقريبا أن يصير مادة لإدمانك، وذلك بحسب الدافع الذي يجعلك تستخدمه. إن كل منا طرقه المختارة من أجل تخدير ألم مشاكله. ليس في الأمر مشكلة إذا استخدمنا تلك الأشياء بجرعات معقولة، لكن كلما طال تفادينا لمواجهة المشاكل وكلما طال أمد تخديرنا تلك المشاكل كلما صارت أكثر إيلاما عندما تجد أنفسنا مضطرين إلى مواجهتها في وقت ما. يعلي الناس من شأن العواطف والانفعالات. تنشأ عواطفنا وانفعالاتنا لغاية واحدة محددة حتى تساعدنا في العيش في إعادة إنتاج أنفسنا على نحو أفضل قليلا. هذا كل ما في الأمر. إنها آلية تخبرنا بأن لدينا شيئا من المحتمل كثيرا أن يكون صحيحا أو من المحتمل كثيرا أن يكون خاطئا. لا شيء أكثر من هذا ولا شيء أقل من هذا. ومثلما يعلمك الألم الناجم عن لمس الموقد الحار أن عليك ألا تلمسه مرة أخرى، فإن شعورك بالحزن الناجم عن كونك وحيدا يعلمك أن
تمتنع عن تكرار فعل الأشياء التي جعلتك تشعر بهذه الوحدة كلها. ليست الانفعالات إلا إشارات بيولوجية مصممة لكي تلتكز على نحو يوجهك صوب تغيرات مفيدة لك. انتبه، أنا لا أريد التهوين من شأن أزمة منتصف الحياة التي تمر بها الآن، ولا من حقيقة أن والدك السكير سرق دراجتك عندما كنت في 9 من عمرك ولم تتمكن من تخطي ما حدث حتى الآن. لكن الأمر عندما يكون هكذا، وعندما تجد نفسك لا تزال تشعر بالانزعاج، فهذا لأن دماغك يخبرك بأن هنالك مشكلة لم يتم التعامل معها أو لم يتم حلها. بكلمات أخرى، فإن المشاعر والانفعالات السلبية ليست إلا نداء إلى الفعل. وعندما تأتيك هذه الانفعالات فمعنى أن عليك أن تفعل شيئا. إما من ناحية أخرى، فإن المشاعر والانفعالات الإيجابية تأتيك كنوع من المكافأة لأن فعلت الشيء الملائم. عندما تعيش هذه المشاعر تبدو الحياة لك بسيطة، ويبدو أنه ليس مطلوبا منك غير الاستمتاع بها. وبعد ذلك، وعلى غرار كل شيء في الحياة، تزول تلك المشاعر الإيجابية لأن مشاكل أخرى تظهر من جديد فتحل محل القديمة، وهذا أمر لا يمكن تجنبه. المشاعر والانفعالات جزء من معادلة حياتنا، لكنها ليست المعادلة كلها. لا يعني إحساسي بأن شيئا ما حسن إن هذا شيء حسن حقا، وإحساسي بأن شيء آخر سيء لا يعني أن هذا الشيء سيء فعلا. المشاعر والانفعالات ليست أكثر من إشارات على الطريق أو مقترحات يقدمها إلينا جهازنا العصبي، وهي ليست حقائق ولا أوامر. من هنا لا يجوز أن نثق بمشاعرنا على طول الخط، بل إنني أرى في الواقع أن علينا نطور عادة الشك فيها. يتعلم كثير من الناس أن يكتبوا مشاعرهم، وذلك لأسباب مختلفة، شخصية أم اجتماعية أم ثقافية، وينطبق هذا على المشاعر والانفعالات السلبية خاصة. والمحزن في الأمر أن إنكار المرء مشاعره وانفعالاته السلبية ليس إلا رفضا لكثير من الآليات التي تعمل على تزويده بمعلومات تساعده على حل مشكلاته. ونتيجة لذلك يجد كثير من الأفراد الذين يعيشون هذا النوع من الكبت صعوبة في التعامل مع مشكلاتهم على إمداد مجرى حياتهم. إذا كان هؤلاء غير قادرين على حل تلك المشاكل، فهذا يعني أنهم غير قادرين على أن يكونوا سعداء. تذكر دائما أن للآلام غاية، لكننا نجد أيضا أشخاصا يفرطون في التصرف وقفا لمشاعرهم وانفعالاتهم، وكل شيء مبرر عندهم لسبب وحيد، ألا وهو أنهم يشعرون هكذا. يقول الواحد منهم: أوه، لقد كسرت زجاج سيارتك، لكن كنت في حالة جنونية حقيقية، لم أستطع الامتناع عن فعل ذلك. أو لقد تركت المدرسة وانتقلت إلى الألاسكا لأنني شعرت أن هذا الشيء الصحيح الذي يجب أن أفعله. إن اتخاذ القرارات استنادا إلى الحدث الانفعالي من غير الاستعانة بالتفكير المنطقي لضبط هذا الحدث يؤدي بك إلى الفشل دائما. هل تعرف ما الذي يبني حياته كله اعتمادا على مشاعره وانفعالاته؟ إن الطفل ابن 3 سنوات. الكلاب تفعل ذلك، وأنت تعرف ما قد تفعله الكلب وابن 3 سنوات، أليس كذلك؟ إنه يقضي حاجته على السجادة. إن الاتكال المفرط على المشاعر والانفعالات وجعلها هاجسا لنا يقودنا إلى الفشل لسبب بسيط، هو أن تلك المشاعر والانفعالات لا تدوم على حال أبدا. مهما يكن ما يجعلنا سعداء اليوم فسوف يكف عن جعلنا سعداء غد، لأن تركيبنا البيولوجي يحتاج دائما إلى المزيد، والتركيز المستمر على السعادة يصل لا محالة إلى المطالبة لا ينتهي بشيء آخر، يبيت جديدا أو علاقة جديدة أو بطفل جديد أو زيادة جديدة في الأجر. وعلى الرغم من عرقنا وتعبنا كله، ينتهي بنا الأمر بنوع من الإحساس المخيف بأننا عدنا إلى حيث بدأنا، لم نكتفي بعد. يشير علماء النفس إلى هذه الفكرة أحيانا باسم حلقة المتعة المفرغة، فكرة أننا نعمل بجد على الدوام من أجل تغيير وضع حياتنا، لكننا لا نحس اختلافا كبيرا في حقيقة الأمر.
هذا هو السبب الذي يجعل مشكلاتنا متكررة الظهور ويجعلها شيئا لا يمكن تفاديه. الشخص الذي تحبيه وتريد تتزوجينه هو نفسه الشخص الذي تتشاجرين معه، والبيت الذي تشتريه لأنه أعجبك كثيرا هو نفسه الذي تجد نفسك مضطرا على إصلاحه أو تحسينه. ووظيفة الأحلام التي تحصل عليها هو الوظيفة التي تجعلك تعيش تحت ضغط متطلبات العمل التي لا تنتهي. هنالك قدر من التضحية ملازم لكل شيء دائم، فكل ما يمنحنا إحساسا طيبا سيجعلنا لا محالة نعيش إحساسا سيئا أيضا، وما نربحه هو أيضا ما تخسره. وما يخلق تجاربنا الإيجابية هو ما يحدد تجاربنا السلبية. هذا قرص دواء يصعب ابتلاعه. تعجبنا فكرة وجود نوع من السعادة القصوى الدائمة التي يمكن الوصول إليها، وتعجبنا فكرة أن من الممكن أن نتخلص إلى الأبد من معاناتنا كلها، وتعجبنا فكرة أننا قادرون على الإحساس بالإشباع والرضا الدائمين في حياتنا، لكننا لا نستطيع هذا. اختر ما تكافح من أجله. إذا سألتك ما الذي تريده من حياتك، فأجبتني بشيء من قبيل أريد أن أكون سعيدا، وأن تكون لي أسرة ممتازة وعمل أحبه، فأن إجابتك إجابة متوقعة إلى حد يجعلنا لا تعني أي شيء في واقع الأمر. يستمتع كل امرؤ بأن يشعر شعورا حسنا، ويريد الجميع حياة سعيدة سهلة خالية من الهموم. يريد الجميع عيش حب ساحر، ممارسة الجنس بشكل مدهش، وبناء علاقات رائعة. ويريد كل منا أن يكون حسن المظهر، وأن يجني مالا كثيرا، وأن يتمتع بشعبية واحترام وإعجاب، وأن يكون ماهرا في لعب الكرة إلى درجة تجعل الناس يشهقون عندما يدخلون مكانا فيرونه فيه. الجميع يريد هذا، من السهل أن يريد المرء هذا، لكن السؤال الذي يلتفت النظر أكثر ويجعلك تفكر، السؤال الذي ينتبه إليه أكثر الناس هو: ما الألم الذي تريد في حياتك؟ وما الذي تظن أنك مستعد للكفاح من أجله؟ السؤال هام، لأن هذا الكفاح هو المحدد الأول لمجرى الذي سيسير فيه حياتك. فلنضرب مثلا: يرغب معظم الناس في الحصول على المكتب الأفضل وفي الحصول على الأجر الأفضل، لكن الأشخاص المستعدين للمعاناة أسبوع عمل من 60 ساعة، ومن السفر مسافات طويلة إلى أماكن العمل، ثم الغرق في أكوام من العمل والأوراق، وفي التسلسل الوظيفي العشوائي في الشركة لإلفات من قيود لا حصر لها، يرفضها الجلوس في حجرة المكتب الصغيرة ليسوء كثير من العدد على الإطلاق. يرغب أكثر الناس في عيش علاقة رائعة وفي ممارسة جنسية عظيمة، لكنك لا تجد كل شخص مستعد لأن يعيش حياة الأحاديث الصعبة والصمت الغريب المربك والإحساس بالمشاعر المجروحة وحالات الدراما النفسية والانفعالية حتى يصل إلى تلك النتيجة آخر الأمر. وهكذا فإنهم يلزمون أماكنهم ويمضون سنين من سنين وهم يتساءلون ماذا لو، إلى أن يتحول هذا السؤال من تلقاء نفسه من ماذا لو إلى ماذا الفرق. وعندما يأتيهم المحامون وتصلهم شيكات النفقات الزوجية عبر البريد، نراهم يقولون: لماذا؟ حقا لماذا؟ ما من سبب غير أن هذه نتيجة طبيعية للمعايير المنخفضة والآمال المتواضعة التي كانت لديهم قبل 20 عاما. هذا لأن السعادة تتطلب نضالا من أجلها. إنها ثمرة مصارعة المشاكل. لا تنبت البهجة من الأرض مثلما تنبت الورود والأزهار. لا بد من كسب الإحساس الحقيقي الجدي بامتلاء الحياة ومعناها من خلال اختياراتنا، ومن خلال طريقة إدارة الصراعات التي نخوضها. وسواء كنت تعاني القلق أو الوحدة أو اضطرابا أو وسواسا قهريا أو مديرا مزعجا في العمل يخرب نهارك كل يوم، فإن الحل كامن في قبول تلك التجربة السلبية والتعامل معها تعاملا إيجابيا نشيطا، وليس محاولة تجنبها أو تفاديها. ليس البحث عن خلاص سحري منها.
يرغب الناس في أجساد رائعة مدهشة، لكن جسدك لن يكون هكذا إلا إذا قبلت الألم والإجهاد الجسدي اللذان يرافقان العيش داخل صالة التمرينات الرياضية ساعة بعد ساعة، إلا إذا كنت تفضل حساب وضبط كمية ونوعية الطعام الذي تأكله وقضاء حياتك كلها تتناول وجبات صغيرة الحجم. يرغب الناس في إقامة مشاريعهم الخاصة بهم، لكنك لن تكون رائد أعمال ناجح إلا إذا عثرت على طريقة تجعلك تتقبل المخاطر وحالات الفشل المتكررة وساعات عمل طويلة مجنونة مكرسة لشيء من الممكن ألا يدرك عليك شيئا على الإطلاق. يرغب كل شخص في شريك حياة، في زوج أو زوجة، لكن الأمر لن ينتهي بك إلى أن تجتبي شخصا رائعا من غير أن تقبلي الاضطرابات الانفعالية التي ترافق حالات الصد المؤلمة ومراكمة التوتر الجنسي الذي لا يجد انفراجا والتحديق طويلا في الهاتف الذي لا يرن أبدا. هذا جزء من لعبة الحب. لا يمكنك الفوز في اللعبة إذا لم تلعبيها، إنما يقرر نجاحك ليس ما تريد أن تستمتع به، بل إن السؤال الصحيح هو: ما الألم الذي أنت راغب في تحمله أو قادر على تحمله؟ إن الطريق إلى السعادة درب مفروشة بالأشواك والخيبات. عليك أن تختار شيئا. لا يمكنك أن تحظى بحياة لا ألم فيها. لا يمكنك أن تكون الحياة كلها مفروشة بالورود طيلة الوقت. السعادة هي السؤال السهل، وتكاد الإجابة على هذا السؤال تكون متماثلة عندنا جميعا. السؤال الأكثر إثارة للاهتمام هو سؤال الألم. ما الألم الذي أنت راغب في عيشه؟ هذا هو السؤال الصعب الذي له أهمية، السؤال الذي يوصلك إلى مكان ما في حقيقة الأمر. إن السؤال الذي يمكنه تغيير نظرتك وتغيير حياتك. إن السؤال الذي يجعلني ما أنا عليه ويجعلك ما أنت عليه. إنه ما يحددنا ويحدد الفروق بيننا وما يجمعنا معا في آخر المطاف. خلال معظم فترة مراهقتي وشبابي كنت أحلم بأن أكون موسيقيا، نجما من نجوم الروك تحديدا، وكلما سمعت أغنية جديدة على الجيتار غنيت. كنت أغمض عيني وأتخيل نفسي واقفا على المسرح أعزف الجيتار أمام الروعة التي تخلقها أصابعي من تلك الأوتار. كان من الممكن أن يجعلني هذا الحلم أتمرن على العزف الجيتار ساعات لا نهاية لها. وفي نظري لم يكن مطروحا أبدا السؤال عما إذا كنت سأقف على المسرح يوما ما وأعزف أمام ذلك الجمهور المذهول. بل متى يحدث ذلك؟ لقد خططت لكل شيء. كنت أنتظر أن تأتي اللحظة المناسبة لاستثمار الكمية الصحيحة من الطاقة والجهد في الوصول إلى حيث أريد لأترك بصمتي في عالم الموسيقى. كان علي إنهاء المدرسة أولا، ثم كان علي أن أحصل على بعض المال الإضافي حتى أشتري المعدات الضرورية، ثم صرت في حاجة إلى العثور على الوقت الحر الكافي لكي أتمرن. وبعد ذلك صار علي أن أتواصل مع أشخاص كثيرين وأن أخطط من أجل مشروع الموسيقي الأول. بعد ذلك لا شيء. على الرغم من أحلامي كلها استثمرت نصف فترة حياتي تقريبا. لم تثمر تلك الأحلام شيئا في الواقع. ثم كان لابد لي من وقت طويل وصراع كثير حتى أتوصل إلى السبب. أنا لا أريد هذه الحقيقة الأمر. كنت أعيش حالة حب مع نتيجتي التي أتخيلها صورتي على خشبة المسرح، والناس يهللون لي وأنا أعزف وأسكب قلبي فيما أعزفه، لكن لم أكن أعيش حالة الحب نفسها مع العملية التي يمكن أن توصلني إلى تلك النتيجة. وقد فشلت لهذا السبب. فشلت مرة بعد مرة، بل إنني أكد أبذل في تلك المحاولات جهدا كافيا لأن أعتبر ما حدث لي فشلا. حقيقة الأمر هي أنني لم أحاول محاولة جدية أصلا. التمرينات اليومية الشاقة والعمل اللازم للعثور على مجموعة مناسبة من الأشخاص والتدريب معهم ومشقة
العثور على المستلزمات كلها، ثم جعل الناس يأتون حقا ويهتمون بما تفعله، والأوتار التي تتقطع والأجهزة التي تتعطل، وحمل 20 كيلو جرامات من المعدات ذهابا إلى التدريب والعودة إلى التدريب من غير وجود السيارة. أنه حلم كبير مثل جبل مرتفع يتطلب جهدا حقيقيا للوصول إلى قمته، وقد أنفقت زمنا طويلا حقا قبل أن أكتشف أنني لا أحب تسلق الجبال. كنت أحب فقط أن أتخيل نفسي واقفا على قمة ذلك الجبل. سوف تخبرني الأدبيات الثقافية الشائعة بأنني خذلت نفسي على نحو ما، وبأنني شخص منسحب أو فاشل، أو بأنني لا أملك ما يلزم للأمر، وبأنني تخليت عن حلمي، ربما لأنني تركت نفسي أرتضخ أمام ضغط المجتمع. لكن الحقيقة مدهشة مثيرة للاهتمام أكثر من هذه التفسيرات كلها. الحقيقة هي ظننت أنني أريد شيئا، لكن اتضح لي أنني لا أريده. انتهت الحكاية. لقد أردت النتيجة، لم أرد الصراع من أجلها. أردت النتيجة ولم أرد العملية المفضية إليها. لم أكن واقعا في حب الكفاح من أجل تلك الغاية، بل كنت أحب النصر فقط. لا تسير الحياة على هذه الشاكلة. تتحدد الإجابة على السؤال من أنت، بل أنت مستعد للصراع من أجله. فالناس الذين يستمتعون بالصراع في ميادين التمرينات الرياضية هم الأشخاص القادرون على المشاركة في المسابقات الثلاثية، الجري والسباحة وركوب الدراجات، والذين يمتلكون أجساما منحوتة نحتا يستطيع رفع أثقالا ضخمة. كما أن الناس الذين يستمتعون بساعات العمل الطويلة وبسياسات السلم الوظيفي في المؤسسات هم الأشخاص الذين يطيرون إلى أعلى السلم طيرا. والناس الذين يستمتعون بتوترات الحياة الفنية وحالات الجوع وعدم اليقين فيها هم من يعيشونها حقا، يتوصلون إلى النجاح فيها آخر الأمر. لا علاقة لهذا الكلام بقوة الإرادة ولا بالمثابرة والجلد. وما أقوله هنا ليس نصيحة جديدة من نوع لا فوزا من غير مشقة. هذا أبسط مكونات الحياة وأكثرها أساسية. صراعاتنا تحدد نجاحاتنا، ومشكلاتنا تلد سعادتنا، وإلى جانبها تلد أيضا مشكلات أفضل قليلا. أرأيتم الآن؟ إنه مسار حلزوني صاعدا لا ينتهي، وإذا ظننت في أي نقطة من ذلك المسار إن في وسعك أن تتوقف عن تسلقه، فأخشى أنك لم تفهم شيئا. أقول هذا لأن المتعة الحقيقية كامنة في التسلق نفسه. كانت معكم إسراء الغول في قناة عالم أحلام إسراء.